من الشعر حكمة. المصلوب. قد كنت منهم ولم أشرب فما عرفوا، لكن من أبصر التابوت قد عرفا. غرفت من دفق ذاك النهر ملحمة، ورحت أسكب في شعري الذي غرفا. فكنت إما يقول الناس في عجب متى وكيف أشق الكتب والصحفا، وأمتطي باسقات الحلم مخبتة، وأصطفي من خبايا الشرق معتكفا، وأنزوي في سنة تابوت قافية تدس في سرها الفاءات والألفا. نكأت جرحي ولم أحفل بما فعلوا، لولا استفاقت هموم الجرح فانكشفا. واصطف ظني على أعتاب معضلة، واصطف ظني على أصداء معضلة، واحتال يبحث لم يظفر بمن هتفا. فلاح لولا رنين الرجع لانطفأت بنات بوحي فأدنى الرجع وازدلفا. وحرك القلب يذكي نبضه حرقا، وألف الصبر والأوجاع فأتلفا. وحدي تراودني الذكرى وأدفعها، لما انتبثت بأقصى خافق وجفا. قدت رؤاي وضجت في دمي وطنا، كجذع نخل بكى الآفاق والسعفا. أو كالوعود جميعا عند منتظر من الصباحات باع المجد وانصرفا. تعود حبلى بنوء البوح مثقلة، الله ماذا يقول البوح لو وصفا. أشرت أفهم والأنوار في كنفي، فأنكروا سابغات النور معترفا. رباه خلقك يقتاتون من وجعي، ويحتسون أنين النوح والوكفا. يبعثرون كجنح الموت عاصفة، ويجمعون ثرى الأموات إن عصفا. هناك نادى وما يدري بأي صدى، من تحت صمتي يبث العز ملتحفا. لا حزن بعدي بحار الدمع قد نضبت، لا حزن بعدي بحار الدمع قد نضبت. والحق أعيا طقوس الشك فانكسفا. سيخبرون إذا جفت منابعهم صدأ الحناجر مذبوح الشجا أسفا. ويذكرون بأني جئت موردهم، فأسلموني لأوصاب الصدى دنفا. قالوا ألقوا عليه بقعر الجب غربتهم، وأوطنوه مياه الذل ما ضعفا. قالوا اصلبوه عسى التابوت يلعنه، إنا لنخشى على التابوت مختلفا. فصحت أبكي وبث الحزن يعصرني، إن تصلبوه فمن يحيي لكم خلفا. ومن سيبصر نبع النهر في غدكم، ومن سينفخ في طين المنى جذفا. ومن سيصدح في مد المدى لغة، ستفقدون حنين البوح والشغفا. إن تصلبوه سيحيا في ضمائركم حتى يعود إلى التابوت منتصفا. من الشعر حكمة.